الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا مولانا، الله على الجديد ده. هي كده فيها لسه فيها والله يا مولانا. بسم الله الرحمن الله يفتح عليك. الله ليش عايزين نوصل الله على حضرة المصطفى. إن في ذلك لعبرة. سلام على الجمال، سلام على الجمال. إن في ذلك لعبرة. النبي على حضرة النبي. الله يفتح عليك. لعبرة لمن نور على نور، نور على نور يا حاج. الله يكرمك يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن ثمانية يا حاج. الله حبايبي النبي على النبي. يا خرابي نعم فيك. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ يا عذرا يا عذرا. حلاوة على الحلاوة يا حاج. الله على الجمال. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ يا حاج يا حاج. اللهم صل على النبي. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ الله يفتح عليك. الله يا عم الحاج. الله الله يا عم الحاج. حاجة جميلة. وأخرج ليلها وأخرج ضحيها
سيدنا يا سيدنا عليك تجلي خالص صلاة النبي على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمة الله يا رب. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. يا نور حضرة النبي الله مش منك. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. الله يفتح عليك. انا برضه مش هتوب عليك اغلب من المصطفى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ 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 أأنتم أشد خلقا أم قمة والله يا مولانا. الله يكبر خاطرك يا مولانا. وقتل المعا وأخرج الله يكبركم بالمهور يا هادي يا كده كده يا عم الله ينعم عليك. والجبال متاعا لكم ولأنعامكم فإذا
فيها بكاء كده وتزلزل الحياة المستقبل والله ده حتى مش عارفين نتكلم يا رب وبرزت الجحيم لمن فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم.